ايه ما انا قلت له. بابا شو عم تعمل؟ شربت حبة بالغلط، بدي نزلة. شو؟ ليش عم طلع ولا؟ انت بابا. ليش انا ابوك؟ والله لشويك. وليه؟ بابا بابا ليش الحمار حمار؟ شان هيك لشوف. روح اسأله. يا ربي. لا حمار تعال عندي والله بتوبة. ايه يا ابني شو هو يلي بيطير بسرعة؟ المصاري يلي بجيبة بابا. برافو عليك يا ابني، شايف يا استاذ ابني طالع لي. بابا ما في عنا بيض. تكرم عيونك يا ابني. قوم. لا بابا لا تقولها. بابا قوم. لا تنساهي كمان. كرمال الله يا دكتور عضني الكلب دكتور. وانت عامله بالمثل وروح عضه. اللي بعده. مصيبة مصيبة مصيبة. شوفك شوفك شوفي شوفي، خالته عملت حادث. وإذا خالته عملت حادث بس المصيبة عمته معها، عمته عمته اختي معها. يا ويلي يا ويلي. بابا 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 لك شوفك شوفك شوفي شوفي. بابا كان في عم يعوي لرفيقه واخذوه. لوين اخذوه؟ ما بعرف. روح لبرا على السريع عوي بلكي بيجوا بياخذوك شو تعرف وينه. ايه والله فكرة فكرة. اخيرا خلصنا منه. عم مصاري ابوك؟ والله الطوبة. بابا انا جاهز يا ابني، تعال. وليه؟ الو اهلين حبيبتي. حبيبتي يا بندوق تعمل حالك عليه شريف وعم تحكي انت مع بنات. رجاء بلا نحكي بالعرض، خلص نحكي بالطول معناتها. انا العاقل. بابا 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 شوفي شوفي بابا جارنا عمل حادث. بس شو؟ هلا هو بالمشفى بس. ايه بس شو؟ بس ما فيه شيء. تعال عندي. يا ويلي لك شو بعينك؟ صابوني بالعين. مسكتك عطشان أمية بابا؟ بتاخذ 200 بتسكت؟ ايه باخذ، هاتك انت اشرب مي. بابا عم يشرب قنينتك.